السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم ولينا لكم فيديو جديد. كما راكم تشوفوا راني نقيت المحرك، l'auto نقيتها من الداخل من برا كانت موسخه، وزدت غسلت تحت الموتور باش كاش fuite ولا تبان. الله يبارك. و déjà تعجبني النظرة في l'auto كي تكون نقية مغسوله. معنا ندير les vidéos خطره خطره، كنت نحشم ندير لكم les vidéos l'auto موسخه مغبره، بصح كاينه حاجة. donc بغيت ننصحكم، جيت بهذا الفيديو نصيحة للمحرك قبل ما تغسله، خاصة ال ferraille. انا خطره غسلت l'auto شوية Accent، ما نقولوش عليها ferraille وما نقولوش عليها، فناضت تمتم l'auto. كي اللي كيما تاعنا الارفانتيه وما شابهها، الاولى عندك خصك الكاسيت تستحافظ عليها. هذه ال cassette، bobine cassette هذه، surtout كيما حنايا تاع اللي عندنا ال moteur carburateur، هذه راه تلحق حتى ل2 ملايين. مالي الارفانتيه راهم على بالهم واش راني نقول. هذه ماذا بك كاع تقلعها كي تبغي تغسل الموتور. هاي اللي فيها زوج بالين هنايا تقلعها كاع. الحاجة الزوجة كاع صوالح تاع صوالح هكذا خيطان ولا ماذا بك، انا ما غلفتهمش. دوك نقول لكم ال problème اللي وقع لي. الحاجة الثالثه، اذا غسلتوا l'auto والمحرك ما بغاش ينوض، الموتور ما بغاش ينوض وتضرب وما كان والو، فهذه ننصحكم ديروها، surtout اللي المحرك تاعك كيما انايا ار 21 un 7 ولا un 8 ولا يجي في لاغونا، يجي في l'R 19 يجي. هذا هنايا chapeau delco، حله حله، غادي تسيب الماء تخله، خاطر غادي لو كان تقعد تضرب تنوض غادي تضيع ال batterie وتضيع ال démarreur وتوقع في مشكلة وتندم حتى اللي غسلت l'auto. فكي تخرج من عند مول lavage، قبل ما تخرج هو عنده هذيك تاع السوفلي، جبد هادو les faisceaux، جبدهم سوفليهم، ضربهم بالنفس. وهذه هنايا، هذا هنايا ما راش راك تشوفوا فيه راه موسخ. انا نقول لكم علاش، خاطر البارح انا كي غسلت l'auto ما جبت، فقت له retard باش نشفته فخسر، حتى مشيت عاود جبت واحد اخر كان عندي في الدار. فهاد الخطا اللي طحت فيه هنايا وهاد الغلطة اللي طحت فيها هنايا مانيش باغي تطيحوا فيها. كي تخرجوا من عند مول lavage سوفليو هذا راه فيه ثلاث بالين، ها هو boulon هنا، boulon منا، boulon منا. وإلا راك تتفرج فيا في هذا الفيديو راها صرات لك هذه المشكله، خاطر غادي ندير العنوان نصائح لغسل المحرك. الا راك déjà غسلت المحرك تاعك وما بغاش ينوض لك الموتور، فالحاجه الاولى قلع هاد ال chapeau delco، غادي تصيبه معمر بالماء، مسحه، كي تمسحه وتخليه ينشف غادي تنوض l'auto. هذه من النصائح. هذه bobine cassette ماذا بيك تقلعها ولا تغلفها غاية الغايه. وغادي ندير فيديو واحد اخر على حاجة بسيطة بصح قادر طيحك في مشكل كبير، وهي الترتيب تاع les faisceaux. هادو الخيطان هادو تاع البواجي، الترتيب تاعهم قادر كي تكون طايح en panne، تكون مستريسي، تكون مقلق، غادي تتلف لك وتنسى الترتيب تاعهم. والا نسيت الترتيب تاعهم غادي تولي كي تضرب الموتور تسمع الموتور يطردق في ال châtement الرول. فغادي ندير فيديو واحد اخر، فيديو صغير على الترتيب تاع هادو les faisceaux، الترتيب تاعهم، باش لربما طيح en panne ولا تكون خربت فيهم، غادي مع تكون مقلق تنسى كاع كيش كانوا مرتبين من ال un لل deux 3 quatre. ايوا السلام عليكم.